الزوم. والله فرحتني فرحتني هكذا. اه خويا. الطيارة الاولى تجي دوكا. ارواح ارواح خويا، وشوف ولو كان، اسمع، ولو كان نعرف وقتها تجي. وين تخافي بوجمعه؟ او عرضنا بوجمعه، او عرضنا بوجمعه، خلاص. ارواح. بابا بابا بابا، طاح التليفون، تقلب التليفون. قلت لها الا تجي هي. اه مرحبا بها، ارواحي مع بوبيا، ارواحي الخيمة كبيره. قال لك ارواحي الخيمه، قال لك الكبيرة. نجي. الخيمة الكبيره. ارسل ارسل ارسل. ماذا؟ بوبيا. معناتها الدار الكبيره، معناتها الدار الكبيرة ترحب بكاع الناس. هاي. بوبيا. اه. قول لها اذا ما تعشيتي تباتي بالتبع، احنا هكذا مثل الجزائر. قال لك هنا تسمى الا ما عطيناكش تاكلي تباتي بحال. شوفوا كل الجزائريين، نلعب معاكم، نقول لكم على الماكله، تقولوا لي كل شيء مرحبا بك الا الفريجيدير، وانت تقول لي الا الماكله. وش الديناصور انا بكري؟ انت اللي قصروا برك. هو قال لك الا ما تعشيتيش عند الريح ما يقيسكش، تباتي تدفى، يعني ترقدي bien. ناكل انا ما نرقد. عندنا احسن، مش كاع الماكلة هذه راكي تاكلي فيها. لا، أنا جعت. والفاكهه هذه راكي تشوفي فيها انا كل شيء طبيعي تاع الصح. والله. اسمعي، شوفي، الطبخ الجزائري انا ماشي اللي نشكر لك، وانما لو كان في الجزائر راح يمرضوك بالطبخ الجزائري، يهبلوك. نزيد 10 كيلو. والله تزيدي 10 كيلو في شهر. شهر كامل تقول. هذه قلت لك. ماشي، نزيد، انا جاي. مرحبا، والله مرحبا. انا جاي. مرحبا. الجزائر ناكل باقي. ارواحي، شوفي شوفي، ارواحي تاكلي وتباتي وتحوسي وتشوفي الطبيعة وتشوفي المناظر الخلابه وتحوسي الجزائر. جزيرة كبيرة وطويلة وعريضه، يعني شوفي، على بالي بلي كي تجي للجزائر كي تعاودي تروحي تبقى لك في الليل، تبقى لك في راسك كاع المدة اللي تروحيهم تاع الجزائر ما تنسايهاش. ان شاء الله. برد ولا جو حلو؟ كيما تبغي انتيا، تحبي السخانه ندخل البلاد تاع السخانه، تحبي البرد ندخل البلاصة تاع البرد، تحبي الجو مليح معتدل. راني في الكاس. ابو جمعه، ربي يحفظك ابو جمعه، les hommes والله. خويا. رمضان نجي لك للشلف. على راسي. خويا ربي يحفظك، وهذه تجي normal تجي. ان شاء الله، مرحبا.